استاذ دار فيديو كيتكلم، دار فيديو كيصور راسو بوحدو في المكتب ديالو في القسم، و كيتكلم على مشاكل ديال الشباب والمعاناة ديال الاساتذة مع هاد الشباب، وطاله التوقيف. وقفوه سيدي، وقفوا ليه الاجرة، بيعذبوه، بيعذبوا الاسرة ديالو، بيعذبوه ما عرف. ودابا هاد الايامات كيبان لي يعني الصور سيدي، التقاسم ديال التصاور ديال كذا، ها الاطفال هادي في الاقسام، في الساحات، في الشارع، في كلشي كيتقاسم. هو ما كاين حتى حاجة، ما كاين، ما توقف حد، ما وقع حتى حاجة. مال هاد الاستاذ هذا، مالو؟ علاش قصدتو هو بوحدو؟ اش دار؟ هو مصور على راسو، ما مصور حتى واحد. تقول مصور شي حد بدون الاذن ولا هذا؟ واش دابا هو خصو يدير الاذن ديال راسو ولا اشنو هو؟ او لا ما يتكلمش كاع، ما يهضرش في المشاكل. راه استاذ خصو يتكلم. حنا كنتكلموا هي في المواضيع ديال الشباب، ديال الاطفال، ديال كلشي، خصنا نتكلموا. والا ما تكلمناش واش صافي راه غير سدوا الحانوت. تحياتي.